حيدر علي يسولف الابن العباس بالقاع كانوا والكفيل يمرز. ايش قد حلوة كانت معركة هالاحزاب، الكفر والايمان جيش مجهز. طه اختصر هالمعركة بس باثنين، بس بيه وبعمر بن ود مركز. يا ابن الحناجر لو شفت بيها قلوب قول ابن ود بالساحة واقف يرجز. ها طه بشر بلغتهم الاصحاب، ماكو ابن بيان قال لك انا برز. من كنت تخطب باوعت للاصحاب واحدهم من حكايتك كان ينز. مو عيب ابن ود مبتسم ما تبرجون، باعوله مستهزئ وبجفوفه يهز. خو هذا اللي يدور خلافه واصوات قال لك صرت شايب كبير معجز يا طه كف ايدك. خو هذا اللي يدور مو عيب ابن ود مبتسم ما تبرجون، باعوله مستهزئ وبجفوفه يهز. خو هذا اللي يدور خلافه واصوات قال لك صرت شايب كبير معجز يا طه كف بيدك. قوائم الاصحاب 200 200 بقلم كض وجز. يا طه لبسني الدرع وطن السيف، موتة عمر من غير ايدي تنشز. محضر لموته يا طه لبسني الدرع وطن السيف، موتة عمر من غير ايدي تنشز. محضر لموته تخبل وبالتاريخ من تنذكر بقلوب عدوان تبز. قابلته محضر لموته تخبل وبالتاريخ من تنذكر بقلوب عدوان تبز. قابلته قال لي صغير وانا كبير، قلت له كبير الله السيوف تفرز. قابلته قال لي صغير وانا كبير، قلت له كبير الله السيوف تفرز. قال انت ابوك وياي 10 من سنين كلش صديقي وقلبي للعشرة يعز. قلت له الفتى من قال هذا أنا هنا، ليس الفتى من ظل بابو متعكز. انا بالمناسبة اكو شاعرين مبدعين اللي هم تبقوا لهذا الحفل ان شاء الله، فنرجو انه تتواصلون ويانا. انا اكمل. قابلته قال لي صغير صغير وانا كبير، قلت له كبير الله السيوف تفرز. قال انت ابوك وياي 10 من سنين كل صديقي وقلبي للعشرة يعز. قلت له الفتى من قال هذا انا هنا، ليس الفتى من ظل بابو متعكز. قال انا ما احبك تلين خوش انسان. قلت له انا احبك تلين الشرير مز. من قص رجل الحصان، من قص رجل الحصان. قلت له سويت من راح اقص رجليك بيمن تقمز. من قص رجل الحصان، من قص رجل الحصان. قلت له سويت من راح اقص رجليك بيمن تقمز. على الهامة على السيف على سرعة يمناي، داخل نويد ما يدري وين يركز. خليته يشهق شهقه بس نصها تراب، شي يدري. خليته يشهق شهقه، خليته يشهق شهقه بس نصها تراب، شي يدري راح تخلص ايام العز. صاح النبي حز راسه، راسا حزيت راسه قبل لا يوصل الحرف العز.